الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة واليهود والنصارى والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والمشركين. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم وخرب بنيانهم ودمر ديارهم وأهلكهم كإهلاك عاد وثمود. اللهم منزل الكتاب سريع الحساب. اللهم اهزم الأحزاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين
والمجاهدين الذين يجاهدون في سبيلك حقا ولا يخافون لومة لائم مشارق الأرض ومغاربها خاصة في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم أعنهم ولا تعن عليهم، اللهم امكرهم ولا تمكر بهم، اللهم امكرهم ولا تمكر بهم. اللهم إليك نشكو ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس، إنه لا ملجأ ولا منجى منك إلا إليك. وصلى الله على النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.